عسلامة عسلامة، إن شاء الله تكونوا الناس الكل بخير يا ربي. اليوم باش نعملوا مع بعضنا فريكاسي تونسي ساهل ماهل ومكونات موجودة في كل دار. تابعوني للآخر. باش نستحقوا رطل فرينة مغربل، عليه sachet متاع خميرة خبز، معاهم مغرفة سكر، شوية ملح نحطوه على جنب، ونزيدو عليه عظمة كاملة بحرارة الغرفة، ومغرفتين زيت. ونبداو نخلطو في المكونات بشوية بشوية حتى اللي يتمازجوا مع بعضهم، ومن بعد نزيدو الماء بشوية بشوية حتى اللي تتلم. لهنا ما عادش نزيدو الماء، نلمو العجينة اللي عندنا ومن بعد نحطوها باش نعجنوها شوية على رخامه. نعجنو العجينة من غير ما نقطعوها، نحاولوا نهزو كيما نعمل انا هكاك بصوابعي، نلمها ونعجن بيديا بالكفوف نتاع يديا. نخليوها ترتاح شوية حتى شي اللي تزيد شوية في ال volume، مش برشا نتاع حكاية نصيف ساعة كان الدنيا سخونة، اكثر شوية كان الدنيا باردة. وبما انه سبر الفريكاسي يجي كان بالبطاطا المصموطه، صمتها وبعد قليتها شوية نحسها ابان. ونزيدو نصمتو كعبتين عظم مصموطين، نحطو لهم شوية ملح شوية فلفل اكحل باش يعطيو شوية مطعم للعظم ما يبداش هكاكا ماسط. وهذوما المكونات متاعنا: شوية بطاطا، شوية عظم، هريسه موها في الماء، وشوية زيت زيتونه، الزيتون بالطبيعة، والطن زاده نشيحوه من الزيت متاعو ونشفوه باش ما يقعدش مبلول ويبدا ياسر يبللنا العجينة. نحطو شوية فرينه على ال plan de travail خاطر باش تلصق لنا. ريتو ال pâte ما خمرتش ياسر، juste هاكا طلعت شوية تنفخت شوية، ومن بعد حليتها بالقلقال. السمك هذاك باهي، ما تزيدوش تجودوا اكثر sinon تجيكم من داخل شايحه يابسة. خديت moule اي حاجة نتاع كيس والا حاجة باش تقيسوا بيه تعملوا بيه الدورة نتاع العجينة. ومن بعد ما نعملوهم هكاكا دور دور، نشدها كيما عملت انا بيدي ونحلها شوية، نغطيوهم ب torchon نظيفة ونخليوهم يرتاحوا مش برشا حتى كشي هاكا يتنفخوا شوية. نحضروا الكسكاس نتاعنا خاطر باش نقليوهم في الزيت، باش اي حاجة زيت ولا حاجة هكا تهبط في الكسكاس. اما ناكد لكم والله جاو ناقصين زيت، معناتها ماهمش اللي تحسها منفخه بالزيت وكل، ما هبط لي حتى شيء في الكسكاس. vraiment العجينة طيارة على الاخر. نبدا نحط في العجينة هكاكا نحط نعمل بالزيت باش تتعبى من الفوق بالزيت وتتنفخ. déjà واضحة معناها قاعدين يتنفخوا وحدهم الكعبات، donc العجينة نتاعك ناجحة وتبدا فارغة من داخل. هذا رطل الفرينة قديش عطاني من كعبات فريكاسي، presque 24 كعبه حسيلو في الحجم هذاك. والله طرية وفارغه من داخل، vraiment حاجة top of the top. ترتاحوا من الزيوتات نتاع الشارع وحاجه بنينه وتيك تاك، والله لف لف ما تاخذش حتى وقت، juste كتحضير الحشو والكل بطبيعة ديما واحد يلزمو هكا شوية وقت وكل، اما حاجة معناتها ساهله ونظيفه في الدار. هاكا فارغة من داخل كعبه الفريكاسي ما تبداش معجنه. وتوا نحشيوها ونزينوها باللي نحبو، تنجمو حتى تحطوا مايونيز، واحد يحبها حارة واحد مش حارة، هذاك يرجع ليكم. وهكا حضرت الفريكاسي متاعنا. نودكم ولا نشهيكم، صحة وبشفاء بالمسبق. كان عجبتك ال recette ما تنسانيش في s'abonner.